أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في هذا الدرس الجديد إن شاء الله، والذي إن شاء الله اخترت أن يكون لو ديماراج إطوال تريون. Le démarrage étoile triangle pour les moteurs asynchrones. Ce démarrage est prévu pour diminuer le courant de démarrage. يعني الموتور اسينكرون في الديماراج لو كورون دو ديماراج تاعو يكون كبير بزاف، يلحق حتى ل 8 فوا في لو كورون نومينال. يعني لو كورون نومينال اذا كان 2 امبير، لو كورون دو ديماراج يلحق حتى ل 16 امبير، وهذه سي ان انكونفونيون في لي ديماراج. باش نهبطوا لو كورون دو ديماراج هذا نديروا لو ديماراج ايطوال تريون، يعني الموتور تاعنا يمشي اون ايطوال بوندون 3 ولا 4 سكوند، ابري يولي يمشي اون تريون، يمشي اون ايطوال 3 سكوند ولا 4 سكوند، ابري يعاود يولي لو تريون ويمشي الموتور تاعنا. ان شاء الله اليوم نشوفوا كيفاش نديروا الكابلاج تاع ليطوال تريون. كما جرت العاده بالطريقه تاعي، الا وهي نخدم لو شيما دو بويسونس بارتي الاولى، والبارتي الدوزيام نخدم لو شيما دو كوموند، والتروازيام ايطاب ان شاء الله راح ندير لا سيميلاسيون. وان شاء الله اليوم اخترت باش ندير لكم لو ديماراج ايطوال تريون الكابلاج تاع لا كوموند بروفيسيونيل، يعني الكابلاج الصحيح، باسكو كاين جوج طرق كيفاش نديروا الكابلاج، الطريقه المثاليه كما نقول. نبداو على بركه الله. نجبد لي كومبوزون من القائمه، هاي راهي القائمه لي كومبوزون تاع لو شيما دو بويسونس. نبداو على بركه الله. نروح لاسوس، نجيب لاسوس تاعي نحطها اغوش، ابري نروح للبروتيكسيون، نجيب لو ديجونكتور 4 بول 3 فاز بلس نوتر، ابري نشونجي ندير القائمه تاعي فيرتيكال اورينتاسيون فيرتيكال، نشونجي اورينتاسيون تاعي، نجيب سيكسيونير بورت فيزيبل نحط واحد هنا، ابري نروح لي كونتاكتور نجيب لي كونتاكتور تاعي نسحق ان كونتاكتور دو لين كا ام 1، ونسحق ان كونتاكتور ايطوال كا ام 2، ونسحق ان كونتاكتور تريونغل كا ام 3. هادو هما لي كونتاكتور اللي نسحقهم، نسحق 3 كونتاكتور كا ام 3. اون فوا تخدموا باللوجيسيال هذا بزاف، تولي عندكم القائمه شغل تولي تلعب بها القائمه هذه كما نقولوا صح التعبير. نروحوا نجيبوا ان رولي تيرميك، رولي تيرميك نلقاوها ثاني في القائمه هنايا بور موتور، ونجيبوا الموتور تاعنا، الموتور نلقاوه هنايا موتور اوروج، نجيبوا 700 فولت باغ اكزومبل، وما بقى لنا غير نكابليو لو شيما تاعنا. نبداو من لاسورس ونجيو جايين. فوالا هكذا لاسورس مع ديجونكتور، ابري ديجونكتور مع سيكسيونور، السيكسيونور مع كونتاكتور دو لين. هذا الكونتاكتور كا ام 1 نسموه كونتاكتور دو لين، هذا سي ان كونتاكتور دو لين. الكونتاكتور دو لين نربطوه مع الرولي تيرميك. الرولي تيرميك الفونكسيون تاعو اي دو بروتيجي لو موتور كونتر لي سورشارج. كي يكون عندنا سورشارج الرولي تيرميك راح يكوبي علينا الدورة الكهربائية، يكوبي لنا لاليمونطاسيون. ابري نخدمو ليطوال تريونغل، راكورديو التريونغل تاعنا ساهل ماه. هاو التريونغل تاعنا وراه نربطوه مع كونتاكتور دو لين ونربطوه مع الموتور تاعنا. ها كاينه انكونفينيون في لو ديماراج ايطوال تريونغل، الا وهي الكوبل تاعنا ينقص، باسكو لو كوبل او ديماراج ديريكت يكون كبير بزاف، يكون كبير. يعني الكوبل كي يكون كبير حاجه مليحه، يعني كيما نقولوا سي ان افونتاج، سي ان افونتاج. وكي نديرو كوبل كي نديرو ايطوال تريونغل، كي نديرو ليطوال تريونغل تاعنا الكوبل ثاني ينقص الكورون، ينقص الكوبل، باسكو عندهم علاقه الكورون مع الكوبل. هذه انكونفينيون. هكذا نكونوا كملنا لو كابلاج تاع شيما دو بويسونس. نروحوا لو شيما دو كوموند. لو شيما دو كوموند كيما جرت العاده نروحوا القائمه نجبدوا لي كومبوزون تاع لو شيما دو كوموند. نروحوا رولي تيرميك نبداو به، نجيبوا كونتاكت نورمالمون فيرمي. هذا الكونتاكت اون فوا ترا سورشارج راح يفتح علينا الكونتاكت هذا، ونروحوا نجيبوا لي بوطون بوسوار اللي ليه بوطون بوسوار نلقاوهم هنا، بوطون اري نحطوه هنايا، ونجيبوا ان بوطون مارش نحطوه هنايا.
نجيبو لو مانتيان تاع الديماراج. شوفوا هنايا لاحظوا هنا مليح كام ان تاع لو ديماراج تاع كونتاكتور دو لين. ها هو راه المانتيان تاع لو كونتاكتور دو لين، باسكو يقول لك او ديماراج حنا واش عندنا كام ان مع الكام 2 يتغلقوا، معناتها كونتاكتور دو لين مع كونتاكتور تاع ليطوال يتغلقوا كيف سما نزيدو نجيبو ان كونتاكت نورمالمون اوفر تاع الكام 2 نحطوه ثاني هنايا باش يتغلق هو ثاني هاكا. ابري نجيبو واحد البوبينه، نجيبو بوبينات باش نوضحوا الامور. نجيبو بوبينات نديرو كام نديروها الاخرى هنايا باسكو نسحقوها مع الاخر، وكام 2 تاع ليطوال نديروها لهنايا. نبدا بليطوال هو اللي نديروه هنا لتحت نسقمها لتحت. يعني دونك اون فوا جو كليك سور لو بوطون بوسوار اس2 كام 2 فا فيرمي. واش معناتها فا فيرمي؟ معناتها التكسي تاع البوبينه كام 2 والكام 1 يتغلقوا لنا لي كونتاكت هادو لي كونتاكت نورمالمون اوفر يتغلقوا. المانتيان مع هذا الكونتاكت نورمالمون اوفر كي يتغلقوا هذا يبقى مغلوق. ابري سيرتان طون دير ان تومبوريزاتور لهنا راح يفتح لي مع الكام 2 راح يفتح لي على ليطوال ويغلق لي على التريونغ. دوك نحط البوبينه تاعو التريونغ ها هو راه البوبينه تاعنا. سما نحط ان تومبوريزاتور بين هذا وهذا، تومبوريزاتور بين هذا وهذا، تومبوريزاتور نلقاوه في لي كونتاكت نورمالمون في لي كونتاكت هنايا. ها هو راه تومبوريزاتور هذا واحد نحطوه هنايا نورمالمون فيرمي يتفتح ابري سيرتان طون باغ اكزومبل نمدو له 3 سكوند ولا 4 سكوند نمدو له 4 سكوند ويتغلق على هذا. ها هو الكون نفسه نسميوه كأم اي نسميوه كأم. هذا واحد وهذا نفس الاسم كأم نسموه 2 الان. فوالا هكذا. واش بقى لينا كاين حاجه ثانيه مهمه اللي لازم نديروها هي لو فيرياج، سوا فيرياج ميكانيك اونتر كام 2 وكام 3 سوا لو فيرياج الكتريك. موا جو بريفير لو فيرياج الكتريك. نروح نجيب كونتاكت نورمالمون فيرمي نديرو هنايا في ليطوال الكونتاكت نورمالمون فيرمي تاع التريونغل كام 3 ونجيب واحد اخر نديرو لهنايا مع التريونغل تاع كام 2 تاع ليطوال. وهكذا نكونوا حطينا كاع الشيما تاعنا. ما يبقى لنا غير نربطو بين لي كومبوزون ونديرو سيميلاسيون. ان شاء الله نربطو نبدو النوتر البوبينات تاعنا النوتر. وراه النوتر فوالا راكورديو الشيما تاعنا. بون هنايا كام هذه واش قلنا هنا كام نمدو لها مع مانتيا تاعها وراه نلقاوها هنايا. هاي وراه كام سما اون فوا جو كليك سور البوطون بوسوار هذا راح تغلق لنا كام 2 هذه اللي نمدو لها هنايا. فوالا راح تغلق لنا هذه. كي تغلق هذه يلحق لابطونسيون تلحق لنا الكورون يلحق لنا هذه يغلق لنا الكام هذا. ابري سيرتان طون عفوا هذه الكام ماشي بلاصتها عفوا درت غلطه هنايا. الكام هذه قلنا في مع الطروه كام 3 مع الكام 2 هذه دو لي هذه كام 2 دو لي. فوالا هذه تتربط معها. فوالا عفوا باسكو الفيرياج التومبوريزاتور راح يفتح لي على ليطوال ويغلق على التريون. ها هو راه التريون. هنايا نربطو الكام 3 هذه هكذا نكونو كملنا لو شيما تاعنا. ما يبقى لينا غير نديرو سيميلاسيون ونشوفو الا تمشي ولا ما تمشيش. السيميلاسيون نديروها من لامبا هذه عايشه على لامبا نعبزو عليها سيميلي نسكرو ديجونتور تاعنا نسكرو السيكسيونال تاعنا. ابري نجو لهنايا اون فوا جو كليك سور بوطون لا بوبين كام 1 وكام 2 الشعل فا الومي. ابري سيرتان طون لا بوبين كام 2 تاع ليطوال راح تفتح وتغلق لنا على لا بوبين كام 3 تاع التريون ويمشي لنا الموتور تاعنا في التريون. نعبزو على نشوفو
ليسان تاع طون فتحات هذه تاع لي دوال والغلقات تاع التريون. ان شاء الله تكون المعلومات هذو ان شاء الله يكونوا وصلوا لكم، وان شاء الله ما تبخلوش علينا بالابوني باش كاش فيديوهات جدد ولا يحبوكم. واذا عندكم اقتراحات ماذا بيا تبعثوهم لي، تخلوهم لي في كومنتير. واذا عندكم انتقادات ثاني باسكو القناه تاعي اللي راهي جديده وعندكم اقتراحات تاع لي كور ولا باذن الله حطوهم لي، وان شاء الله نسيي ان شاء الله كيفاه نحط لكم فيديوهات. وما تنسونوش بالدعوات تاعكم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.